السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم موضوع نتاعنا موضوع مهم، موضوع أنه ندو العبرة من قصة ريان. ريان اللي بكى معاه الشعب الجزائري كامل، ريان وليد الشعب الجزائري كامل، ريان اللي ناضت معاه أمة جزائرية. جبت لكم كأخت، جبت لكم بعض النصائح. والله أنه ما كان كما الإنسان يحس ولاده. الشعب الجزائري، ما تخليش بنتك ولا وليدك يخرج، وسيرتو في وقت من الوحدة للرابعة. هذا وقت ماشي مليح، والله هذا أكبر وقت يسرقوا فيه الناس. انتيا والله انت كأب ولا أم، إذا كان وليدك حاب يلعب أو يحب يروح لديك بلاصة، أخرج معاه، ما فيها والو. ما قلناش حنا تحبسو في الدار حتى ذاك خاطرو، لا، قالوا وليدي أو بنتي أكي حابة تخرجي، أكي حابة تلعبي من الوحدة للرابعة، هذه أنساها، ما تخرجيش من الرابعة وروح لهيه، أنا نخرج معك. وين راكي حابة؟ حابة تروحي للبحر، أنا نروح معك. حابة تروحي للحديقة، أنا نروح معك. باسكو رانا لحقنا الوقت والله ما هو مليح، والله دوكا كبير ولا يخاف أكثر من صغير. أنا نقول لكم كنصيحة كأخت، ولادكم عسوه، ولادكم هذه راهي هدية من عند ربي سبحانه، ديروهم في عيونكم وسكروا عليهم، وردوا بالكم، ردوا بالكم، ردوا بالكم على ولادكم. نصيحة من عندي أنا، وبسلامة، تهلاو في روحكم.